هايله بزاف وريحتها تهبل. شكون اللي كاين معنا تروح لي زون تشري. فوالا هادو هما الحوايج اللي جبتهم من ايف روشي. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم فيديو جديده كما وعدتكم، راح نشارك معكم مشترياتي في لي سولد هذو. اول حاجه راح نبداو بحوايج تاع الكوسميتيك. هنايا نبداو بادوبت. اكيد دائما نجيب من عندهم لي بارفان. هنايا هذا ا 30% كما راكم تشوفوا، اسمه فلور دو سيريزيي. هايل بزاف بزاف بزاف، ريحته تهبل. انا عجبني بزاف، وكاين بزاف لي بارفان عند ادوبت. يعني لي بارفان ديما يقعدوا اذواق، كل وحده والذوق تاعها. يعني ممكن هذا يعجبني، ممكن نتيا ما يعجبك. وهذو لي فوزونغ هذو جبتهم من عند ان سيت شينوا، جبتهم من ويش، بصح ما بعثوليش معاهم لاكول. لازمني نعاود نشري لاكول ونجربهم ونقول لكم. فيهم 100 قطعه. وهذا لو كريون تاع لي سورسيل، هايل بزاف بزاف بزاف. ما على باليش اذا راهو يبان لكم. شوفوا كيفاه يجي، كيفاه تجي لابغوس تاعو. فيه دي بغوس، اون بغوس، فيه اون بغوس وترسم الاخر لي سورسيل. هذا ثاني جبته من ويش، وهايل ومليح بارابور لو بري تاعو. يعني رخيص بزاف بزاف، بصح لي سيت شينوا يطولوا بزاف باش يبعثوا لك الحاجه شهر ولا شهرين حتى تنسايها خلاص باه تلحق. هذا من لحقوني قلت نشاركهم معكم. واش زدت كومونديت من ويش، يعني انا كانوا عندي دراهم في الباي بال، سينو ما نحبش نستعمل الاخر لا كارت بانكير. شريت هذا لو براسلي. درك نفوتو حوايج اللي بعثوهم لي ايف روشي، يعني اللي كومونديتهم من عند ايف روشي. عندهم ثاني دي برومو هايلين بزاف بزاف بزاف. اول حاجه هذا لو بوم على لافغ، هايل بزاف بزاف وريحته تهبل. راهم يديروا قل من 1 اورو. جبت واحد. ولو جل دوش هذا بوم روج، ريحته هايله كيما ريحه هذا البوم على هايله بزاف. وكيما على بالكم لي برودوي تاع ايف روشي كامل ناتوريل ومخدومين من لي بلانت، كلش تاعهم مخدوم من لي بلانت، من نباتات. هايلين. انا جربت بصراحه الحاجه اللي نجربها من عندهم تعجبني، قلت نرجع لايف روشي. بديت نبدل ونجرب دي مارك اخرى، بصح ايف روشي بالنسبه ليا هي لا ميور. وجبت هذا ثاني عندي ماكيون. المره هذه خيرت بوغ لا بو سونسيبل. راح نجربو ونقول لكم على النتيجه. كما قلت لكم كلش تاعهم يعني فيجيتال، ومام ريحته هايله. وثاني جبت هذه لا كريم هيدراتونت. تجي هكا. راهم سولدي هذه وهذه تبان لي راهم موان 50%، عفوا موان 70%. وحده فيهم موان 70%. راني شاركت معكم في الاخر لي برودوي في السيت تاعهم، شاركت معكم في فيديو من قبل. راح نحط لكم كل الروابط تاع لي سول في صندوق الوصف. هذه ثاني بور لا بو سونسيبل. كي تجيبوا اون كريم هيدراتونت جيبوا معها لو لي دي ماكيون تاعها، يعني لا ميم غام هكا باه تساعد البشره تاعكم. هايله بزاف وريحتها تهبل. شوف كيفاه تجي.
وهذا لو جل دوش مدوهولي كادو. على بها نشتي نجيب من لي سيت، من السيت تاعهم، خاطر كي تكومونديو ديما يمدوا لكم ان كادو. هذا هايل بزاف بزاف. ثاني تاع اون فلور دو لوتوس وريحته تهبل. زدت خيرت لي زيشونتيون ثاني. فوالا هادو هما الحوايج اللي جبتهم من ايفرونشي ولا حوايج تاع الكوسميتيك. ودرك نفوتو الحوايج تاع بنتي. هذا لو بول جبته لها من جيمو، ماهوش سولدي. ما عجبني جبته. شكون اللي كيما انا تروح لي سولد وتشري حوايج ماهمش سولدي، سورتو لا نوفيل كوليكسيون ديما تعجب. شوفوا هايل بزاف، وجيمو معروفين لا كاليتي تاعهم مليحه، وكي لقيتو يدير قداه 5 اورو مليح، ولا كاليتي تاعو ثاني هايله. ومن اشيان جبت لها هاد لي ليغين، هادو ماهمش طوال بزاف، جايين بشغل بونطاكور. ايماجين قداه يديروا هادو لي دو، يديروا 1 اورو. هادو لي دو جبتهم ب 1 اورو. هادو كانوا لاصقين في بعضهم البلون والبلو. الحوايج تاع اشياء ثاني هايلين، فيهم ان ديتاي منها. وثاني ليغين هذا ب 1 اورو كما راكم تشوفوا، هايل بزاف. ما لقيتش لي طاي سينو نجيبهم كامل. هذا مكان، هذا ما جبت من عند اشيام. ودرك نفوتو لي شاسور. هذا جبتو لبنتي، دايرينهم 15 اورو موان 50% اغناس. ديجا راهي لبساتو. لا ماركه لي مليحه ومعروفه. وانا المره هذه قلشت روحي، جبت باسكيت نايك ثاني داروهم موان 40% كما راكم تشوفوا. هادو جبتهم لي باسكيت، جبتهم في زوج من غروسبار. جبت هادو. انا لي باسكيت بالنسبه لي حاجه مهمه بزاف بزاف، خاطر راني نلبسهم شاك جور، تو لي جور نلبس لي باسكيت، ما نلبس ني طالون ني والو، غير لي باسكيت هما اللي يساعدوني. رجلي يضروني بزاف سورتو كي نمشي بزاف، وحنا عندنا قضيات بزاف لبرا، دونك غير لي باسكيت هما الحل الوحيد. بيلكي انفست نعرفها لكم. شوفوا للاسف ما هبطوش فيهم بزاف، هبطوا فيهم من 30%، بصح عجبتني بزاف بزاف وسخونه وهايله. شوفوا الداخل كيفاهم دايره، ولا كولور هذه انا نموت عليها. شوفوا هنايا لي ديتاي في القماش هايله. دوك نعتها لكم هكا ما تبانش مليح.
ثاني حوايج جاوني من الجزائر، هذه بعثتها لي ماما ربي يحفظها ان شاء الله، تاع لوي فيتون، المو تاع لي سانتور، هايله بزاف ولا كاليتي تاعها هايله. يعني في بلادنا كاين كلش لي فوس مارك دايرين حاله، ولا كاليتي تاعهم هايله بزاف، حاجه ما تقعد لك في قلبك. شوفوا، وهذه لا بيجاما ثاني، هو شيخي اللي جا من البلاد وجاب لي البيجاما هذه، جاب لنا تمر، جاب لنا بزاف حوايج، ربي يحفظه ان شاء الله. شوفوا هايله بزاف حوايج تاع الترك، هايلين بزاف بزاف. وهذا البنطلون تاعها، انا نموت على البيجاما تاع الترك، وخشينه ومليحه للشتاء. وهذه ثاني بيجاما البنتي جابها لها جدها، بولو، شوفوا هايله بزاف ثاني تاع الترك، والتيسي تاعها هايل، وهذا البنطلون تاعها. ودرك نزيدو الماعن. شوفوا جبت صافي قرن وانايا نحلم بها، حابه نجيب هاد لاكاط تاع ليطال، هاد لي بوال هادو هايلين بزاف، وكنت نشوفهم بصح البخي تاعهم ديما يقعد غالي. المهم داروهم في اوشون 100% رومبورسي. نهار الاول تاع لي صولد على بها لازمني نبوانتي باوشون نهار الاول تاع لي صولد، خاطر ديما كل مره بداوها العام اللي فات كل مره يديروا حوايج 100% رومبورسي، وكي تدي حاجه يمدولك دي بون داشا، 4 بون داشا كل سمانه، نقدر نستعمل هذاك لو بون داشا في اوشون. دونك راهي فغي 100% رومبورسي. دونك نعدها لكم، وان شاء الله نبدا نطيب بها وندير فيها لي غوسيت تاعي. فيها 15 بياس، فيها هادو يعني استعمالات كامل، هايله بزاف. وفيها هذه اللي يحكموا بها، يعني مازلت ما فتحتهاش، مازلت ما طيبتش بها، بالي راح نخبيها. شكون اللي كيما انا كي تشري حاجه جديده تخبيها يامات باش تبدا تستعملها. وفيها هذو يقفلوا بهم تاع السيليكون ثاني هايلين، هذو باش كي طيبي حاجه تقفلي بها وتحطيها في الفريجيدير براتيك. كاينين 3، شوفوا لي كاسرول، كاين 3 صغيره والمتوسطه والكبيره. كاين لي فوال، جادور هايلين بزاف بزاف بزاف، يعني طيفال ماركه معروفه، اللي يدير هذه في دارو خلاص ما تحتاجيش معن اخرى. اذا كانت هذه اليوم الفيديو تاعنا مشترياتي تاع لي صولد، ان شاء الله تكون عجبتكم. واذا عجبتكم ما تنساوش تشجعوني باللايكات وبلي كومونتير، واللي مازال ما اشتركوش في القناه مرحبا بكم في قناتي، وما تنساوش تفعلوا الجرس هكا يلحقكم دائما كل جديد، واستنوني في فيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.